مايسترو أحمد شيكو. نصاب كبير واصل مسايد، برفان وبدلة وشغلي منظر، دفتر شيكات يمضي ويقشر، وهو حرامي وشيخ منظر. صاحبه قضى في الغربة عمره، الشغل تعبه وهدد امره، ويستقر خلاص في بلده، ومعاه فلوس وقال يشارك. خد منه ماله قال هتكسب، والدنيا هتزهزه وتلعب. صاحبه ما يعرف انه بيكتب، يسرق فلوس من غير ما يتعب. ادى الامان وقال ده صاحبي، 10 سنين ورافق لي كربي، هيكون امين ويراعي قرشي، والخير بقى هيزيد ويغطي. ما كانش يعرف عنه جشعه، يا خسرت المال اللي دفعه. تعبان جبان غدر ولدعه، نصب عليه وهرب وخدعه. صاحبه اتفاجئ جاتله جلط، ده في الاساس كان كله غلط. ما بقاش ينطق نص كلمة، شاق عمره ضاع اوانطه. عدت سنين والهم كسر، مات من الحسرة على اللي خسر. لكنه كان بيدعي ربه انه في يوم يجيب له حق، وسنين تجيب وسنين تودي، والندل عايش دنيا وردي. كمل خراب من ياما بيوت، وقال في باله كله يعدي. ومراته كانت شاربة منه، وقابلها شاب صغير سنه، لف بدماغها بكتر سنه على كل اسرارها انها تأمله. قام قال لها انا واقع في ازمة، محتاج فلوس وضروري لازم، وعشان بحبك وانت عارفة عايز ملايينك وانت قادرة. قالت له المبلغ مش شوية، وفي ظرف شهر يا دوب وجاي، هتصرف لك اصبر عليا، وابقى بعدين رجعهم ليا. في دماغها خطة ودبرت له، سرقت فلوس جوزها وراحت له. هوا انفتح ودخلت له، خدرها صورها في بيته. فقيت ومش فاهمة اللي صابها، عرفت بانه بيلعبها، ضحك عليها قدر يجيبها. شقة مفروشة راح سايبها، وكل ارقامه غيرها. بعت لجوزها كمان صورها، قال له مراتك واحدة خاينة، وجوزها شافها وراح قتلها. كلموا الشاب وسألوا فينا، قال له اتخلصت منها، قضيت عليها وراحت فينا، هفضل طول الحياة لعنها. الشاب قال حقي ورجعته، خدت الفلوس وبيتك خربته. انا ابن صاحبك اللي خنته، من يجي 20 سنة فاتوا. بلغ عليه الشرطة حضروا، قوم معاهم قاموا قتلوه، وخان جزاء خبثه وغدره، واللي ظلم معروف قدره. مايسترو أحمد شيكو.